بنات، جيتو حبيت نوريكم الصندالي اللي شريته من Shein. ريتو محلاه يهبل. اخذته ب 18 اورو فقط، ماهوش غالي برشا. voilà، مازلت tout neuf، مازلت كي غير وصلني تويكا. شريت معاه salopette. انا عندي برشا على salopette، تعرفوا عندي يمكن 6 سنين ما لبستش salopette jean كيف ما نحب انا. شريتها عاديه. voilà، هذه الوجه من الظهر، مش عارفه. المهم انا عندي فيا وشريت معاهم كسوه، تو تشوفوها، يعني تنلبسها غدوه ولا بعد غدوه وتشوفوها على بدني تجي تهبل. après tout حتى salopette كي تتلبس تبان احسن، يعني خير من وجهها توا، فهمت كيفاش؟ وب 25 اورو راه ماهيش شكل الرخيصة المهدهده طول، فهمت كيفاش؟ الكسوة هي اغلى حاجه، خذيتها ب 68 اورو. نوريها لكم ان شاء الله كل ال machine. علاش؟ خاطر انا من نوع كي نشري حاجة hop لل machine ساعه، حتى ولو كان مازالت tout neuve جايتني، نحطها في ال machine نغسلها ويوم غدوه كي تشيح نلبسها. بالنسبة للسنادل والصبابط وكل، عندي لهم الفشفشه نتاعهم الخاصه، تك تك نضربهم، تنحى منهم هكا les virus نتاعهم، les bactéries وكذا، ومن بعد نلبس. voilà، هذا هو شريت المرة هذيا. وانا راني cliente fidèle في Shein، ديما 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 نشري. غير المرة هذيا كعملت يوميات حبيت نوريكم انا ايش شريت. voilà، نلتقي بعدين ان شاء الله في فيديو اخر.